تعالوا نسلق الكرنب. اسهل طريقه عشان تتعاملوا مع الكرنبه هو ان انتوا تشيلوا الراس بتاعتها، كمان الجزء ده بيكون رابط الاوراق مع بعض. مجرد ما بتشيلوه بيبقى سهل ان انتوا تخرجوا الورق من بعضه. بنجهز ميه تكون سخنه بتغلي، وهنزود فيها رشه من السكر ورشه من الكمون، وهنبدا نسلق الورق. ابداوا بالورق الابيض الاول وبعدين الاخضر. هياخد معاكم اقل من 3 دقايق. تقدروا طبق يكون فيه ميه او حتى تاخدوه تحت الحنفيه كده وتبداوا ان انتوا تشطفوه عشان تخلصوا من طعم ميه السلق، وكمان توقفوا سوى الكرنب عشان ما يتهريش، وتتاكدوا كمان ان الورق بقى نضيف جدا. هنصفي الورق كويس. بصوا الورقه بتاعتنا لازم تكون مش مهريه، بتحسوا ان هي مستويه وشفافه وكل حاجه ولكن ماسكه نفسها.